السلام، نتمنى تكونوا بألف خير. إلا عندكم جوج ديال البرتقالات وياغورت ضروري تجربوا هاد العصير، كيجي خطير في المذاق ديالو، كيجي خاطر ولذيذ بزاف. غير بجوج ديال البرتقالات وياغورت، وفي نفس الوقت كيجي صحي وبلا سكر، كيجي في المذاق بحال دانو. غادي يعجب الاطفال بزاف وغادي يعجبكم بزاف، ضروري تجربوا هاد الوصفه وان شاء الله غادي تعجبكم. نبداو بالمقادير وطريقه التحضير. اول حاجه عندي هنايا جوج ديال البرتقالات. بالنسبه للمكونات الا بغيتو تضاعفوهم ممكن تضاعفوهم، هاد الكميه كتخرج لنا واحد الكميه كبيره. وعندي هنايا واحد الياغورت المذاق اللي بغيتو، ما يكونش غير المذاق ديال الفراوله، المذاق ديال الفاني وديال الموز ديال البيستاش كيجي مع البرتقال. عندي هنا جوج ديال البرتقالات اللي كنغسلوهم مزيان وكنحكوهم من برا، حيت غادي ناخذوا القشر ديالهم. كنجيبوا الحكاكه، ناخذوا الحكاكه البلاصه الرقيقه كاع باش ما كنحكوش داك القشور الابيض، وكنحاولوا هكا نحكو غير داك القشور البرتقالي، ما كنوصلوش لداك القشور الابيض باش ما كيطلقلناش المروره في العصير وكيجينا العصير حلو. صافي غادي ناخذ القشر ديال دوك جوج برتقالات كاملين كما كتشوفوا. من كنديروا في هاد الحكاكه رقيقه كناخذوا غير داك القشر البرتقالي. صافي غادي نحكم كاملين حتى نحيد داك القشر كامل. من بعد ما كنتحصلوا على هاد القشور البرتقالي هو اللي كيعطينا المذاق، وكيجي المذاق مركز في هاد العصير. صافي غادي نحطوه على جنب. غادي نضيفو داك القشور ديال البرتقال ونضيفو له باقي المكونات. هنا من بعد ما ضفت هذاك القشور غادي نضيف له واحد سكر فاني باش كيعطينا المذاق ديال الفاني في هاد العصير، وكيجي هاد العصير بحال العصير المعلب، كيجي المذاق ديالو خطير، كيجي بحال داك العصير دانو اللي كيتباع. صافي كنضيفوا الفاني، ولا بغيتوه كذلك الياغورت بغيتو ديروا فاني ممكن، انا درت هكا بيستاش. ولا بغيتو ديروا حتى موز حتى هو كيجي. صافي غادي ندير واحد الحبه ديال الياغورت، يعني على حسب المذاق اللي بغيتو. صافي من بعد ما ضفت الياغورت هنا عندي التمر هو اللي غادي نديرو به الحلاوه، ولا ممكن تستعملوا هكا العسل. هاد العصير كيجي صحي وفي نفس الوقت لذيذ، راه ما كيجيش المذاق ديال التمر باين نهائيا، كيعطينا واحد الحلاوه اللي كتواتى مع هاد العصير بزاف. عندي هنا 7 ديال الحبات ديال التمر، غادي نقطعهم هكا صغار. وإلا بغيتو تستخدموا السكر ممكن، يعني غادي تستخدموا هكا 5 المعالق ولا كاس ديال السكر، حيت كيعطينا واحد الكميه كبيره هاد العصير. كيستخدموا فيه هكا كاس ديال السكر. ولا بغيتو هكا يكون صحي راه 7 ديال التمرات كيعطيونا واحد الحلاوه اللي كافيه وكيجي حلو بزاف بحال اللي استعملنا فيه السكر. صافي غادي نخلط التمر وكيعطينا كذلك واحد المذاق مميز لهاد العصير. غادي نخلطو مع الياغورت. هنا غادي نقشر البرتقال، نقشرو هكا بالسكين باش غادي بهاد الطريقه كنحيدو منه كاع ديك القشره البيضاء باش ما كيجيناش العصير مر، كيجي حلو. وإلا بغيتو تحيدوا هذيك القشره بكل سهوله غادي تجمدوا التشين، غادي ديروه في المجمد. من بعد من كتستعملوه راه كتحيد ديك القشره بكل سهوله، يعني من كتقشرو كتحيد مع هذيك القشره البيضاء. ولا دخلوا هكا المجمد واحد الوقت شويه هكا كيقصح وكتقشروه بكل سهوله. ولا بحال هكا انا كاع ما دخلتوش المجمد وحاولت انني نحيدو ديك القشره البيضاء كامله. هنا كنقطعوه دوائر هكا باش كنتاكدوا. من بعد باننا هكا ما فيش العلفه كنقلبوه كامل باش ما تطلقلناش المروره في العصير. المراحل كاملين باش نتحصلوا هكا لواحد العصير اللي يكون حلو ولذيذ وما يكونش فيه هكا شي مراره ديال العلفه ولا القشور داك القشور الابيض. صافي غادي نجيب الخلاط الكهربائي، غادي ندير فيه داك الخليط ديال الياغورت والتمر والسكر فاني.
كنضيف له داك البرتقال اللي قطعت، ولا بغيتو هكا تضيفوا ضعفوا الكميه، يعني على حسب الكميه اللي بغيتو. وهذا العصير راه كيجي خطير في المذاق وكيجي خاتر. انا شاركت معكم بطريقه صحيه. وهنا عندي واحد الكاس ديال الماء، غادي نضيفوا لداك الخليط باش نطحن هذا الخليط مزيان. صافي غادي نسدو، غادي نطحنو مزيان حتى كيطحن داك التمر مع باقي المكونات. هنا غادي نجيب واحد الصفايه وغادي نخوي داك الخليط، غادي نصفيه مزيان. الا بغيتو هكا تخليوه هكا بلا ما تصفيوه راه كيجي مزيان، يعني كيجي حلو. الا بغيتو هكا كيجي بحال هكا العصير اللي كتباع، غادي تصفيوه هكا مزيان وغادي نضيفوا له من بعد. صافي هنا كنجيب هكا شي سباتول ولا شي معلقه وغادي نحاول هكا نصفيه في ديك الصفايه كامل حتى كيبقى لنا غير داك بحال هكا كنصفيوه مزيان حتى ما كيبقى لناش كاع العصير. هنا غادي نضيفوا الماء كيبقى على حسب الختوريه اللي بغيتو. انا هنايا ضفت واحد 600 مليلتر، يعني ممكن تضيفوا من نصف لتر حتى لتر ونص ديال الماء، يعني غادي تضيفوا وتذوقوا على حسب الختوريه اللي بغيتو. انا خليته هكا خاتر، تقريبا ضفت اكثر من 600 مليلتر ديال الماء. وإلا استعملتوا هكا السكر راه ممكن تضيفوا واحد الكميه كبيره ديال الماء. يعني في هذا العصير بالتمر غادي ممكن تضيفوا من 500 مليلتر حتى لتر ونص، يعني غادي تضيفوا وتذوقوا. انا ضفت هذه الكميه كما كتشوفوا. العصير ها هو كيفاش كيجي القوام ديالو، كيجي خاتر وكيجي لذيذ بزاف في المذاق. صافي انا غادي نخويه معاكم هكا في الكؤوس تشوفوا القوام ديالو كيفاش كيجي. وهذا العصير ممكن هكا تصاوبوه للوليدات، كيكون صحي وكذلك في نفس الوقت غادي يجيهم بحال العسل المعلب اللي هكا كيبغيوه. وكذلك هكا هاد الوصفه هكا صحيه بزاف، هكا ديروها حتى في شهر رمضان ولا في الايام العاديه ولا حتى هكا الاطفال المدرسه. نتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت اعجابكم وتجربوا هذا العصير بطريقه سهله اقتصادي وفي نفس الوقت صحي لذيذ بزاف وغادي يعجب حتى الاطفال حيت كيجي بحال العصير هكا تستعملوا فيه السكر، راه ما فيهش لا سكر ولا فلوق. نتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت اعجاب ديالكم، تجربوها وشكرا لكم، الى اللقاء.